في الزمن ده مش العضلات اللي بتنجي الناس، الافكار هي اللي بتنجي. مش اللي بيزعق هو اللي بيكسب، اللي بيكسب هو اللي بيهمس من ورا الستاره. نيكولو ميكافيلي كان راجل بيخوف الكل، مش عشان ملك ولا عشان ثاير، لانه كان كاتب اسرار ازاي تسيطر على غيرك، طبعا من غير ما حد يحس ان انت بتعمل معاه كده. ما كانش فيلسوف اخلاقي، كان واقعي بارد، شايف الدنيا زي ما هي، صراع نفوذ، تحكم نفسي، وسيطره ناعمه مستخبيه ورا ابتسامه باينه بريئه بس وراها اسوأ. والسؤال اللي يهمنا دلوقتي، يا ترى لو ميكافيلي كان عايش في عصرنا كان هيكتب، كان هيعمل تويته، كان هيقف يحاضر؟ لا، كان هيبقى ساكت، مستخبي، بيتحكم من ورا الستاره، بيحرك الحشود من غير ما حد يحس بيه ومن غير ما حد ينسب له حاجه. كان هيزرع قواعد نفسيه ما تتشافش، بس النتيجه هتبان وتمشي المجموعات. وفي الحلقه دي هكشف لكم واحده من اخطر الحلقات النفسيه على الاطلاق. هنستعرض 21 قاعده نفسيه والله لو فهمتها تفرق في حياتك كلها. مش نصايح تنميه بشريه، دي ادوات خفيه للهيمنه والسيطره النفسيه. لو قلبك ضعيف وقف هنا، انما لو عايز تفهم ازاي تتحكم من غير ما تنتخب، ازاي تفرض احترامك من غير ما تطلبه، وازاي تبقى ظل بس ما يتنسيش، تابع الحلقه دي. الجزء الاول هو القناع الخفي. في عالم مليان دوشه بالكلام والكل بيحاول يثبت نفسه وفي صراع دايم على مين يظهر اكتر، في نوع نادر من الناس بيمشي في طريق تاني خالص، طريق الصمت الذكي، الغموض المتعمد، السيطره من غير ما يزعق، التاثير من غير ما اسمه يتقال. وده كان عالم ميكافيلي، راجل كان مؤمن ان الانسان مش بيحكم بالاخلاق لكن بالفهم العميق لطبيعه النفس البشريه، بكل هشاشتها، باطماعها، وبنقط ضعفها اللي فاكرين انها مستخبيه. في الجزء ده هنسافر في اول 5 قواعد اللي بيرسموا اول خطوه في طريق السيطره النفسيه. طالب مش عايز يكون تابع ولا عايز يكون صاخب، عايز يكون قائد خفي بيتحكم من ورا القناع. القاعده الاولى، خليهم يستهينوا بيك. في كتابه الأمير، ميكافيلي كتب جملة خالدة: الرجال بيحكموا بعينيهم أكتر من عقولهم. البشر بيبنوا أحكامهم على المظاهر، على أول حاجة يشوفوها أو يسمعوها. وعشان كده أول خطوة للسيطرة مش إنك تثبت قوتك، لكن إنك تخفيها. خليهم يفتكروا إنك ضعيف، ساكت، مش ملم. ساعتها بس هيبتدوا يكشفوا نفسهم قدامك، نواياهم وأسرارهم وطريقة تفكيرهم. ليه؟ لأن اللي ما بيخافش منك ما بيخبيش عنك حاجة، واول ما خصمك يحس بامان تجاهك هيكشف اوراقه كلها قدامك من غير مقاومه. وهنا بالظبط يبدا اللعب الحقيقي. القاعده الثانيه، السحر اخطر من الحقيقه. في عصر بيتقاس فيه الانسان بعدد المتابعين، بعدد اللايكات، بعدد الانطباعات اللحظيه، الحقيقه ما بقتش تقنع، الصوره هي اللي بقت بتقنع. وميكافيلي كان فاهم ده كويس جدا. الناس بتحكم على اللي بيشوفوه مش على اللي جوه، عشان كده اللي بيلف يبين صدقه للناس بيضيع وقته ومجهوده، انما اللي بيتقن السحر النفسي بيفوز فورا. والسحر هنا مش شحوذه، السحر في حضورك، في كلمتك، في ملامحك، وفي هدوءك المحسوب، في التفاصيل الصغيره اللي تخلي اللي قدامك عايز يصدقك حتى لو انت مش صادق. تقنعه انك النبيل اللي بيسعى للخير، بس في الحقيقه انت في الظل بترتب اوراقك كويس وبتخطط لخطوتك الجايه بخطه محكمه. القاعده الثالثه، اربكهم بالغموض. الوضوح بيريح الناس، بيخليهم يفتكروا انهم فاهمينك. حددوا تصنيفك، اختزلوا شخصيتك. لكن الغموض بيخليهم واقفين على اطراف عقولهم، بيراقبوك وبيحللوك، بيولعوا التفسير كل نظره وكل صمت. ميكافيلي ما كانش عايز الناس تفهمك، هو كان عايزك تبقى علامه استفهام. مره تبقى بارد زي الحجر، مره تدي دفء مفاجئ، مره تنسحب فجاه، مره تبادر من غير سبب. ليه؟ لان كل ما كنت غامض اكتر كنت حاضر اكتر. الغموض بيخلق تركيز اجباري، اللي مش فاهمك بيراقبك طول الوقت، واللي بيراقبك انت زرعت سلطتك جوه عقله من غير ما تتكلم. والقاعده الرابعه، ما تكشفش تحركاتك. في زمن المراقبه الدايمه اللي كله بيشارك كل حاجه بيعملها، انت اختار تكون الصمت، ما تبينش غير اللي خلصته. خططك ما تتقالش، نواياك ما تتشرحش، لان كل ما تكشف مسارك بتدي فرصه لغيرك يغير مساره، فبالتالي يعكس توقعك. انما اللي ما يعرفوش عنه حاجه ما يقدروش يحبطوه. سيب خطواتك في الظل ونتائجك في النور. القاعده الخامسه، اصنع قناع وبعدها خليه يتشقق قدامهم. ما تبقاش كامل ولا تبقى فوضوي بالكامل، ابني قناع شخص مثقف، متزن، قوي، هادي، واثق من نفسه. لكن في لحظه معينه سيب شرخ صغير يبين نظره حاده غير متوقعه، كلمه صارمه وسط هدوءك، فكره مظلمه وسط كلامك المثالي. طيب ايه الهدف؟ انك تثبت انك مش زي ما هم متصورينك، انك اعمق واخطر واشد مما توقعوا. اللحظات دي ما بتتنسيش، بتكسر النموذج اللي الناس بنوه عنك، وكل مره يحاولوا يصنفوك يفتكروا اللحظه دي فيرجعوا للحيره، واللي يحيرك يسيطر على خيالك بالكامل. الجزء الثاني بقى، الصمت الساحق والخداع المتقن. القاعده من 6 ل 10. احنا عايشين في زمن اللي بيتكافئ فيه هو اللي بيتكلم كتير، اللي بيشرح، اللي بيصرح، اللي بيوثق كل لحظه وينشر كل فكره. بس تعال اقول لك، السيطره الحقيقيه مش من كتر الكلام، السيطره بتيجي من قلته. الهيمنه مش محتاجه اثبات، محتاجه غموض. اللي فعلا بيرعب العقول مش اللي يزعق، ده اللي يسكت. ميكافيلي كان فاهم النقطه دي، واحنا هنا هنكمل معاكم 5 قواعد جديده. القاعده السادسه، اتكلم اقل مما ينبغي.
لما بتتكلم كتير بتفضح اللي مش لازم يتقال، بتكشف ضعفك واحتياجك ومحاولاتك اليائسة عشان تبان فاهم. انما القوي ما بيشرحش نفسه، القوي بيتكلم بس لما الكلمة يكون ليها معنى او هدف، بعدها بيسكت، والسكوت ساعات بيخوف اكتر من اي كلام. ولما سكوتك يطول الناس التانية تبتدي تتكلم مكانك، بيبرروا، يكشفوا نواياهم، يعترفوا، كل ده عشان يملوا الفراغ اللي انت سبته متعمد. وفي التفاوض، في الجدال، في المواجهه، قول جمله جملتين بعدها سيب صمتك يتكلم عليك. هيفتكروا انك عارف حاجه هم ما يعرفوهاش، هيسالوا نفسهم ليه ما ردش، ليه سكت، وساعتها هتبدا اخطر لحظه سيطره لما يفكروا فيك اكتر ما انت تتكلم عن نفسك. القاعده السابعه، خليك تهديد غير معلن. الناس بيخافوا من اللي مش قادرين يصنفوه، العدو المعروف بيتواجه، انما الغامض بيتخاف منه من غير مواجهه. ما تبقاش عدائي واضح، خليك الصديق المهذب اللي بيبتسم ويسلم ويمدح حتى لو هو ناوي يزيحه من قدامه. ليه؟ لان الامان الزائف بيخليهم يغمضوا عينيهم عنك، واول ما يغمضوا ما يشوفوش الضربه جايه منين. لما تضرب خصمك قدام الناس وتثني على اللي بيحاول يوقعك، انت كده بتخلق حواليك هاله من عدم اليقين، والانسان عدو اللي ما يعرفوش. القاعده الثامنه، خليهم يحسوا بالامان وبعدين اضرب اقصى ضربه عندك. اخطر حركه دايما هي اللي بتيجي بعد الطمانينه، لما تخلي خصمك حاسس انك معاه، بتسمعه، بتوافقه، وبتثني على افكاره. هو من غير ما ياخد باله هيبتدي يقلل من قيمتك ويكشف لك كل اوراقه، وساعتها الطمانينه تبقى فخ صامت، مش محتاج تهدده، مجرد انك تبين الدعم وفجاه تتحرك بحسم في وقت محدش متوقعه. هنا هتفاجئ الناس كلها. الخيانه مش بتوجع عشان الخساره، الخيانه بتوجع عشان بتيجي من ايد كنت فاكرها جنبك، وده سحر ميكافيلي، انك تتحكم مش بالمواجهه المباشره لكن بالتمهيد الذكي. القاعده التاسعه، خليهم يحتاجوك وبعدين انسحب. اقوى انواع السيطره مش اللي جايه من التهديد لكن اللي جايه من الاعتياد. ساعدهم، حل مشاكلهم، خليك الايد اللي بترتب الفوضى بتاعتهم وتطبطب عليهم، وبعدين انسحب فجاه من غير صوت عالي، من غير دراما، انسحب كانك ما كنتش موجود. ايه اللي هيحصل؟ هيتضايقوا، يدوروا عليك، يحسوا ان التوازن اتلخبط لانك بقيت جزء من نظامهم النفسي من غير ما ياخدوا بالهم. فالفراغ اللي سبته هو ده سلاحك. هم مش هيكرهوك، بالعكس هيكرهوا قد ايه كانوا معتمدين عليك، وهم يحاولوا يملوا الفراغ ده مش هيعرفوا، لان الحضور الذكي ما بيتكررش. اما القاعده العاشره، حول المعروف لسلاح نفسي. الناس بتساعد لانها طيبه، انما العبقري بيقدم المعروف عشان يخلق دين نفسي. ساعدهم وما تطلبش حاجه، استنى. اول ما تسدي معروف لحد بيتكون جواه التزام مش منطوق ناحيتك، العلاقه بتختل، هو بيحس انك اكرمته فيبتدي يقلل من نفسه قدامك من غير ما يقصد. استنى بقى اللحظه المناسبه وبعدين فكروا باللي انت عملته، مش كطلب، كتنويه بسيط. فاكر يوم ما فاكر؟ ساعتها المعروف بيتحول لقيد نفسي، انت ما طلبتش لكن هو بقى عارف انك السبب في توازنه وانك قادر تزعزعه. نهايه الجزء الثاني. في الجزء ده بقى شفنا ان السيطره مش بالضرب ولا بالصوت العالي، السيطره بالصمت، بالانسحاب، باللطف الزائف، بالابتسامه اللي وراها عاصفه. وده بالظبط اللي كان ميكافيلي هيعمله لو كان عايش في زماننا. ما يظهرش بس يخوف، ما يتكلمش بس يسيطر. خلصنا اول جزئين ولسه في اجزاء تانية. لو عايز تشوف الفيديو الجاي اعمل سبسكرايب واشترك في القناه وانتظر الفيديو الجاي، هكلمك على بقيه قواعد القوه والسيطره الميكافيلي.